يقول لك في هذه الدنيا حاجة ما تجي بالساهل، والفضل يعود لربي سبحانه والحمد لله يا رب. 3 سنوات وانا في كوزينه معكم، وجا الوقت باش نبدل الكوزينة تاعي. الصراحة خاوتي تعبت في هذه السنوات، والحمد لله اللي يصبر ينال، وباش تنجحوا لازم تتعبوا. واليوم حبيت نوري لكم كما يقول لك ثمره من النجاح تاعي، وهذه هي الكوزينة تاعكم اللي راح نبداو فيها الوصفات ان شاء الله. ان شاء الله تكون عجبتكم. واليوم جبت لكم مفاجاة بزاف هايلة، كما يقول لك الفال تاع الكوزينه، ونحتاجكم كامل تكونوا مشاركين وتكونوا من الفائزين في هذه المسابقة من عند la marque المتميز. افتح وشارك في المسابقه، الهدايا اللي راح توصل حتى ل 50 مليون. ودركا جا الوقت باش تبينوا شطارتكم وتلعبوا في l'application وتكونوا من الاولين والفائزين. وكي تفتحوا la boîte تاع المتميز تلقاو هذا ال code-barres، bien sûr راح تسكانيو، وكي تسكانيو ال code-barres تاعكم راح تطلعوا l'application direct، وكي تطلعوها راح تبداو تلعبوا les jeux تاعكم اللي فيهم 3 stages. عندكم ال jeu تاع بوزل، وعندكم ال jeu تاع anagramme و QCM. وكل ما تكلاسيو الاولين في هاد les jeux تربحوا، راح تربحوا tablette و PC و les bons d'achat. وباش تربحوا 50 مليون لازم تشاركوا في 6 اسابيع وتربحوا. ودركا جا الوقت باش تبين شطارتك وتلعب وتكون من الفائزين.